هالة عبد الرؤوف إنه حج محمد أحمد إدريس كون اللي يستضيف داقري برنامج حكيني له عشان وحكيرين شيء قصة حياتني ملكة 6 أكتوبر أقول من ونا طبعا وكنا غير قرتك حج أحمد إدريس وحكيرين شيء من ونا 6 أكتوبر أقول 6 أكتوبر تومون تاني كرتون أي 50 سنة 50 نكس كير مدرسة الأزهر كرتور يورا سنة 54 ابتدائية دمس كير دم ده جوا عسكرية القدمس سراء الحدود الله جو قدمس عشان إيه سراء الحدود اللي قدم ينكسا أول نوبي أول كون سوداني جو نوبي جو ببدأ بشارية جو لندم ينكساني كردوية الأبسن أجو قدم قدو سودا نجاسيني عسكري لا يقود الساعة عسكري ولا سراء الحدود العدمري قد أكسن هجانا كامري ويجينا ناي قد أكس لا هجانا لا ملقيش الدار ملقة تكين مندوقين تكون من سلاح الخفيف سلاح القتكة تكين خفيف التون قتكتشين عربيين جيغوني عجلتوني دبابلو جويجنا الإشارة الغوني ميكروفون مرسو بيننا وبعدين ساقه مظلات دفادة بشرية غون ملكة تشين كيرا مصر دين مليلة شغلت بدين مليلة كنت 56 غون 67 غون يمن غون واستنزاف كون 73 غون 73 وده استنزاف الله قالوا 67 ولقوا حسرون قليلة منه جيش لقون دي أين نقوني وغا جو جيش لدكسا حدود التوني 350 جو دكسان عشان جيش السوالاناي كريش جيش التوسينا دوران كيرون لوا جيش تاني ناني احتياطي اللي منه وده عبد الناصر انديسي نهرة كيرنا يدمو كير سادات كير دمو والقون سادات دمونين أول 67 ميحصلو دين نهر اسمه شهر تسكول لغو دفادا بشرية كير بطيخ دويك ويكا شكرا كير وكير فكتشا ودا جوا بطيخ نغراو روسا ورود ريشان تعالوا تاجنا كتان جوا عملنا كتشا جوا إسرائيلي جوجا جو جوجس فصيلة كجوجس فصيلة جوجس إن إسرائيل أول كنال هنغر احتلاكاغو إني نهار تري إن جوجس النهار جاغا اسمه خمسة كيلو ديتشا أباغلانين كيلو ديتشا أباغلانين ليه مسلقولتون جاغيا جوا دفاع إنجر دفاع إيجن دفاع أگر جاغا إنجر هاودا إنجر وان دبابة يكون إنجر دبابة يكون إنجر عربي يكون تري عربيين توجور في إنكس ini وده إن أول كرا وده مصريو كرا على بنجكا وجا عربي لو بنجكا وجا كر تري فافوكوس دم بنجنا فوكوسين كس كري دي سادات منيجو
جيش يقتشون دوري جيش أون دوكا يقتلون إنغان شوين شارن تيجا أجانا لنا دني جيش دوكوني في رجوجون لواجوجا أوغرويا كرمو تمر كاواتيش تمر كاواتيش يقتشون وغنا إن شاركنا لنا لدينشاناي أيودا رئيس أركان لوالي لاكس كيرا ربيع ناتيجويا أحكينا قائد اللواجون رئيس الأركان يدعوا أجد جنايا شاركنا لنا أي نراجعنا نجيس أي نجيس نراجع ديننا اللي ناجي يقول حاجة سهلة نقولين صعبة كريت تاجرو يقول من ناس سهليو يقول تشيلنا ورثان بنياناي ورثان أيوة ورثان بنياناي اقترحوي أي تسلم أي لمن يقترحي لا اللي قلت تشوي إنير نوبي روح بني رويا اللي قلت تشوي أيوة نوبي ورثان بنياناي يقول إنه من نوبي ورثان بني يقول نوبي اللهجة على حرف كنج مناي عشان غير عدوي كير فكلية فربو منا عشان حرف ككم منك سيكون نوبيجو بنين وتكون أكله هفاي كيرفاي واتجا تبا مانغو فربو منا إنغيرو كذا غوني نبتسنجنا جوا الدولة تورجي كتسن على حل كلوسي مني حل ثاني ورثان بنينا نوبيلو بنيناي نمني نوبيو نكى كتشيون شاويش لوجي كدينشوناي إيغون شاويش كتشاناي أيغون تالو جوا إيغا ترون منغا إنغيرا ويا مانغي كتسينا كتغون إيغا تسيد داوك إنغيرا وسقو مغوس فالوسيس أين فلسطين أين فلسطين هرّا يوم وطلا فجر كرا يداو اللواء نقول تا أركان حب يقول كرا يقعد إنسان يوزباش كرا شويش كوني إلى حرس كله وكلب شيء كوجا فوديري ولا جيش يداو أيلو تندم مچا نايدام بانيو سعادة دام Saadaan sampai sini ka cicuan dau kingiri ka cicu shawi kingiri ka denconai. Oni iga cicuan aiga kada kinya naya harro lo tufurudulei. وبعدين جرى 10 دقائق ربع ساعة النهار ركير بانيون تدني ناو كنجرة تشوش أو أنا يأكرو يجون أيجون خايد اللي واجون رئيس الأركان هنا يتشيو تدارمي لا عليه إني يجون إناني إنسرا يعني ويكيكة تسمعنا ورون إيكة ورون سير غوسو كوغا وكبدي كشري وده إني سر حربنا سراني ويكتي إيكة تسمعنا تكوني ويرا فيجرا كرا خايد اللي واجون إسكون نجيبه كونه كرا شاويش كونه إيجا تيجون الدل حديث ودروتلا كلب شوشة كتشنا إن شاويشك تكون فيجرا كرا كير شاويش كون يوزباش كون كرا على قدرو دين كلابش قدي قدرو دين ده أي قدر سنايات بودس اللي ناقة من غياو سنينغرا قدر دينو إيجو نينغرا أمر كرا فينا قدراي أي ولا جاكوس أنا أدمري قادم مش أنا ولا جسوسي دي أمنا كلهم قدومين كيس إنين دور أول كلابش قدر سنا أدوس أي جسوس في جناناي وبعدين إنين نهرة ما إسماعيلية تنا بسوير كاي جنا نتوني ما مصرية اتحادية للجوسة اتحادية الجوسة جواب قدم سنة رئيس الجمهورية جواب قدم سني مندوبة رئيس الجمهورية أوكوسو كيرا يكون إيدين نوغلا إسرائيل في جوري جوا إسرائيل كلها أول إسرائيل كلها جوسوني يكون عربي يكون يوزباش يكون شاويش كون اسمه شاويش كون عربي كون شاد من جنايا ايلتون كلابشي فوق او سود دينا ترى قدوم ده ترجور جوا وتورا في ريني جو مكتب الى جو تيكس اي مكتب الاجرين تر جو مكتب اوتي ترجورا كري قالونو يدوي
فمؤتمر لو كوغا عودا كتنا لو أنت كوغا عودا كتناي إني نهار يجس الدولنا إليه يقول رئيس الله ولولا رئيس الله كاتشسو إني نهار يجسي شدجا غوسود إني نهار ودا سا ويكو فقتلوغو يتفعل كيرو أجي لقوم بيجي سكا ودر كاجي وبعدين أيقوي سيني كيرا أجي كتاني أيجا تكاجوسيني أيجا جاكنا أيجا داكا إدعا تكاجي لايكوف كرودينا تيجين تيجو سي 67 دين كنت سواتيكا ولقون قليلة ديافيون من ولقون دي ديافيو إنين دورا ودمّا 350 دمّا جيش لتشا جوسا جيش لتشا جوسا إنين دور وكر جيش الشغلس إنغا أيغوني إنين دور يالوي ونيكا دينو نموليكا مني لوكا نوبي إيكا تسلوكا نوبي ukrosa ukira gomena gerita kumunai ukira gomena gerita kumunai ke yani ngir kirfai nangai menkani eskai mangu fi halata chumunna firbumuna akka manje wekon un nubi go hibanyin nubi ge fukke imbanje kamanu kireda nubi lo hifai عربي لو فاي وبيلو كرا عربي لو فاي إنجليزي سيني جيج ترين جيج هسري نا وتري نكتن جيج سيني يادوس ترين جيج زواتك ترين جيج سنا كتا جو كتا منجس أجيك تروحي اللي نعرا جيجي أي منغاف سنعرا جيجي إيجا دهنون حاجة نفس إنغنا إلى بنيا كونوي سينا يعقوب سينا سريتانو يقتي جاكونون سينا يوسف انتفاعو انجري قتي جون يقوم باب متفرقلو توجنا يقتي سيناو تلين كلمة إنينا هرقدي كينو جوا بيبي تانغا ولا يا انجري سينا جيجا ويتانغو يا جيجو نكتا كنت من جسين انجري قودنا جو بيبي تانغا ولا يوسا rubasa ga teringar dingro edgokrosa utu biba dumeda oy gokra gentani rubasa nahra iga deno manyi dinga fokkere inil hatanyiroi iga tiserena daftanyina iga tis irona adam winga banji kafirikani nubigui uwol ga alawinna nais uwol فديتشاغون ماتوكيغون يعني كان زيغون إنوي إركجديمي لربع تقول يروم فريقاني سلاح الحدود تونا تشكري ليه إن سلاح الحدود تونا فتشكي إنوي سلاح الحدود لا أول دومين كان نوبيغون بشاريه غوغون عباب دغون من إركجديمي لربع تقول ملء دمان دافجين أما 64 كاتشكو يربطشمونا urusan gerbumon ini dor mando sonekero iga denon irina iksina igon ay mando ma asboga madrasa isharat endigai ishara ga dum medaksei manda de mere girboja we kirba de mere girbe fechakirei kiri ga denon na imbanyita we kiga titamme awalan ideni ngiga titamme عشان نجيتي جوجا بيننا إذا نعاون يا بيننا ناي إنين دورة إيجا تتمي ولا أقرب مولنا داري كيجا تتمي وبعدين كرمن حصلو كرا يرونينغالو إيجا كني إيجي لو فشيري كمل هذين شو يعني
من النار ويدا من كترو الكاديجروتي السنار على أساس ربيت منايا ربيت ما إنقدرني من بينو الحصلوي أي إن يعني إيدي قنايو عشان آدم ربيت منا إنقدرتنا وده كراي كده إجازة كده ديسان 10 أيام قدوم بيتشا سك جو لبتكسي إجازة توني إشارة كيات الجيش التوني يدرا قلنا أحمد إدريس أحمد محمد أحمد إدريس عربي له بنيم أحمد محمد أديس ساقة كيات الجيش الكري أديس ساقة كيات الجيش الكري يعني إيه ما عنده جوا يعني جوسيني جوا من جلسي 344 فرد 344 فرد 172 فريتشا و172 كنسي كده ينو ماندو تدنا كيرتو تشكاني يجون يجا تكتمني أي لودسي لوجانو بيجودسي يجا تكتمي ليه يا هبال لجنان يا إدان غيره يجلوك كفوشنا ناي يجا تكيون يجا تكتمني إن أي لودسي كيرا أيجون وحدلتو أنت الكوتو كرينجرتو في كفير بومنا وفعلا إنين دورغوني كيرا أيجوتو سيني ويربين كمون 444 فرد لتوني ويربون من يودسين كيرباني كاغا يجينن سادات اللي ورثان ودروي يربون من يودسين من 71 لتوني لحد 2010 وثمان ما حدش خبرك كم أي ويربوم أي ما حدش كاجري ويربوم وبعدين إيه من شوف من كلا من 71 ل 2010 ثاني 40 سنة يمني ويربين كان كم ويكري يقول أيلين نايا ألو أدري لو أنه بيجا جيش الودرية كيرينجل كخناوي لا بنيني إنا بني يعني كير جوين كاني من كل كوني سنة من كل كوني 45 سنة يكون الكلمة ده ما حدش يعرفها إلا 5 قال لي أنا وأنت وقائد الجيش وقائد اللي هو رئيس الأركان السر ده لو طلع أحاكمك حاج أحمد ولا بداي سينا كلورا إنتانيرين فركي سينا عربي جبانية ترى نوبي بانيو ولا نوبي وتون نوبي جباني القديم اللي وصر إنتاني كير أين أكبين سينا تون ورثان بين كس النبي ورثان بين كس ليه عربي جربين كنكم لا عارف مصر كروفان عربي جاير بين كنكم نوبي يعني بانيو نوبي بين كس طبعا ماندو إركمال لي نوبي بين كس عربي بين كنكم الكلمة بني سيميرة مني. السادين كنت منو؟ ديني كنت يعني أشرية مو يعني عشان أيوكيس أشرية. لا ما ديني كنت كان ما إحنا. وتولي بقى بس عشان أجينا كذا كلمة منونه. اسمي غير. المحطة أنت مالي. تشكيل جيش للمني. ويراو وتسكم موزعين. خلاص. يعني مالي عشان. وكس مالي وكس. يعني كلكم منا ويرا أنا وبتشكم منا ويرا وتسكم كم سيا. إيه. عند ويرا عند تسكم عند كم سيا دي مالا غفاني. لسه ليلة ويدا حلقة ونغون خالصرو. كبيجد يعني ونوري تشاغونان توماس وعافية إركنا. يعني يوم أشريكوني دنجد سوبانيرني مالكون يعني أشري منه بصراحة فهمي سلطوني استفادس.